سياسة الدول وتأثيرها على الاقتصاد والإعلام والمجتمعات، الحروب بالمنطقة والسيطرة على المواد الأولية، للصورة توضح والعالم يقرب. General View. اليوم حلقة البرنامج هي التحولات الكبرى بالعالم العربي ونظرية البجعة السوداء. General View مع الجنرال الياس حنا، الجمعة الساعة 11 المساء على MTV.